بص، وانا بعمل سنوركلينج عادي ببص في المايه يا جماعه، لقيت حاجه غريبه جدا، سمكه طولها يعني حوالي 4 متر يا جماعه. بعد ما قريت عن السمكه دي اكتشفت ان هي شيطان البحر يا جماعه. السمكه دي بيوصل طولها ل5 متر، وهي من اكتر الاسماك ذات سميه في المايه يا جماعه. يعني المقدر العضه اللي بتعضها لك بتموت خلال ساعه. تخيل بقى يا صديقي، انا بتعب قد ايه عشان اصور لك الفيديوهات دي. حاول تقدر تعبي يا صديقي. ما انصحش اي حد يا جماعه ينزل ياخد نفس الصوره مع السمكه دي، او بالنسبه للناس البروفيشنال يا ريت محدش يفكر يلمس السمكه دي يا جماعه. او وانت بتتصور خلي مسافه بينك وبينها يعني متر، متر ونص. ده بالنسبه للناس اللي ممكن تجرب تعمل فري دايف. اتمنى تكون استمتعت بالفيديو يا صديقي. ما تستناش اللايك والشير يا صاحبي.